سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير ان شاء الله. دابا عاد جيت من الخدمه. شحال صعيب ملي كتكوني يعني في العطلة 2 سيمانات، 3 السيمانات، ومن بعد ترجعي للخدمه، كيجي لك ديك اول نهار يعني صعيب، مولفه الراحة في الدار. ولكن ماشي شي خدمه، انا الخدمة ديالي راه ساهله، ولكن غير داك تخرجي من الدار. انا ماشي من ديك اللي كيعجبهم يعني يخرجوا بزاف لبرا. كيعجبني الدار، تعجبني الدار نجلس فيها والله. صافي، اليوم المشكل المساعدة ديالي مريضه وما جاتش اليوم، الله يشافيها ويعافيها يعني ان شاء الله يا ربي. تولفتها والله، خلات بلاصتها ان شاء الله عليها، يعني خلات بلاصتها معايا اليوم، كتعاوني بزاف وكنتكل عليها وما كيكونش يعني ملي كتكون يعني كنتكل عليها في كل شيء بلا ما تقولي لها، هي عارفه شغلها وكتساعدني بزاف والله العظيم. ونتمنى لها الشفاء ان شاء الله يا ربي. ما تقدرش تجي، نتمنى ان شاء الله يعني في اقرب وقت تشافى وتجي تعاوني، ما نقدرش نستغنى عنها. المهم، دابا شحال الزحام اليوم، الزحام الزحام والصهد، وجهي ولا بحال مطيشه. لقيت السيارة سخونة بزاف والله العظيم، واخا درتها يعني في الظل، ملي دخلت الخدمة درتها في الظل، هذيك 2 السوايع اللي خدمتهم صافي لقيتها يعني كتغلى ولا كتغلي بالصهد. الحمد لله، دابا شوية الجو بارد. الجو بارد دابا، ما نعرف غيضرب الشتا ولا اليوم والبارح. المهم واحد 4 ايام ديال الجو رائع، غير ديال ال pique-nique يعني والخروج برا، الواحد يمشي شوية. و حتى اليوم شنو غنقول لكم، النهار رائع، كان سخون بزاف على البارح. وان شاء الله اول بارح ديك فوقاش مشينا؟ مشينا في السبت مشينا درنا الباربيكيو في ال parc. صورت بعض اللقطات. انا ملي كنكون مع العائلة كنسى التصوير، كنصورش يعني حتى تقرب تكمل الشغل ديالها اختي ولا داكشي، كنقول نسيت ما صورتش، وكنصور بعض اللقطات. يعني ملي كنكون مع العائلة صافي كنسى راسي، كنبقاو نهضروا نضحكوا صافي وما كنصورش. المهم صورت لكم بعض اللقطات، نتمنى ان شاء الله يعجبكم. وصافي داكشي اللي صورت بعض اللقطات صافي. وال parc يعني كنا مشينا جبنا الماء ومشينا لل parc، تمشينا ونسيت ما صورت لكمش. مشينا لواحد يعني كيكون عندهم تما الحيوانات، البقر وداك الشيء، كنت باغية نصور وداك الشيء، نسيت ما صورت والو. المهم ما كاين مشكل، مرة اخرى ان شاء الله. دابا في الصيف كنخرجوا بزاف لل pique-nique مع العائلة هكا. ان شاء الله مرة اخرى نصور لكم واحد الفيديو يكون كامل. المهم دابا قربت نوصل للدار. الخدمة ديالي ما كاملاش 5 دقائق بالسياره، كاملة الخدمة ديالي يعني اللي حيت انا ما كنخدمش في بلاصة وحده، خدم المدارس مختلفين ولكن كاملين هنايا حدا داري في ال nord، يعني كان يلاه ما كاملاش 5 دقائق بالسياره صافي. السلام عليكم امي، ها تحبين كسنتر واخ الله يعاون. تلاقيت مع راجلي، حط الطوموبيل ومشى على الباسكليت لل centrum، غيدور شوية يمكن ولا غيجيب شي حاجه، ما عرفتش. المهم انا وياه كنجي بحال بحال. هو دابا هاد المدرسة هادي اللي مشيت ليها اليوم، في النهار الاثنين كنخدم حتى ل4، حيت كنبدا حتى ل2:30، وفي النهار اخرين بحال غدا غادي نبدا مع 2 حتى ل2:45، لا. المهم كيفاش كيقولوا 3 و15 دقائق، حتى 3 و15 دقائق، يعني كنجي مع 3:30 مع الخدمة ديال الزوج ديالي، ولكن هو كيبدا في 7 ديال الصباح حيت هو الخدمة ديالو النهار كامل. ايوا الحمد لله، انا غير الخدمة ديالي ماشي كنخدم عند شي شاف ولا لا، انا غير يعني الخدمة ديالي حره، بغيت نخدم، بغيت نشد الخدمه، بغيت ما نشدهاش. النهار ترشق ليا على شي مدرسه نشد هذا، ما ترشقليش ما نشدهاش. المهم على الكانه وكنجيب النهار ديالي. صافي البنات، انا دابا وصلت للدار، غادي نطلع الحوايج ديالي وغادي نمشي نصلي ونرتاح شوية ونشرب القهوة ديالي. هذيك هي اللي كنبدا بها ملي نطلع للدار الاول. الا كان وصل عليا العصر غادي نصلي، ولكن مازال واقيلا الوقت، ما شفتش في الساعه، مازال العصر. المهم وندير واحد القهوة ونرتاح، عاد ندير العشاء. العشاء غنمشي غير نشوي شي حاجة هكا دغيا دغيا وصافي، يعني ما نديرش لا طاجين، ما غاديش نطبخ، يعني غنمشي غير نشوي وصافي ومع السلطة وصافي، هذاك الشيء اللي غندير. خليتكم على خير ان شاء الله، الى اللقاء باذن الله، مع السلامه. طاجين بلا اللحم، غير بطاطا ومطيشه والبصله. شنو كيتسخن هنايا؟ الببوش تيباتو في الدار وجابتو، دابا كتسخنو هنا. شريتي الببوش، صافي سخون هذا. المهم ومن بعد عاد غادي نشويو. دابا الطاجين الاول. شنو قطعتي تما؟ البصله الخضاريه والقزبور، ديريه مع الكفتة. المهم ايوا الطاجين بطاطا والفول والجلبان. باينة لذيذه. المهم نقراش طاب، غادي نمشي نديرو اتاي، غندير اتاي شاي تركي واقيلا. هنايا عملنا الشاي التركي، دابا غادي نمشي، كلينا الببوش وغادي نشربو اتاي. طاجين كيطيب والشوا حتى العشية نديرو الشوا. Iedereen slaapt in het حمرة رفقيت الحمرة نورنج. كدوز ديك سميتو. تيجهدش معاك. يجهد. واه. واخا. كيدروس. كدروس. صرف الغنم. خاصني غا ما نقعد. اوكي دي غامي فسوسيشن. انا غسقا همامش ني وراجا غمكغ فربين دين ما كاين ني رخو ايني دي تسنا هاد صوان ذا مزوان. ايوا كاي فربين دي تقابر دي جنت مغار ني وقا اختنت بين تخرخو فدا زمان داسن هذا تخزع عاود تخزع. غندير هذيك الشيء هنايا على هاد الفرن. شي درتو هنايا على هاد الفرنو، الاخر صافي طفى. دايرة الكفتة ولواتها في بولفاف، كتجي اروع ما يكون، تجي لذيذة لذيذة لذيذه. واحد النهار دارتها لينا. شفتها في سميتو في تيك توك، واقيلا شفتيها هاد الوصفه، ياك؟ مهم. كتجي لذيذة بزاف. من بعد غتذوب كلشي ديك الشحمه، غتذوب على ديك الكفتة وكتعطيها واحد اللذه، يا سلام. سلام ميمي. Hi. سميرة هي اللي كتوجد لينا الماكلة وكدير لينا ناكلو، يعطيك الصحة. Parking عامر، الناس كاملين كيشويو هنايا. هاد الجهة عامرة وهاد الجهة عامرة، غير ما بغيتش نهز الناس وصافي. امور هاد الشجر عاوتاني عامر، والقدام كلشي عامر اليوم، كلشي حال زوين الجو. دابا 6 ديال العشية، ولكن مازال تقولوا بحال الا عاد مازال نص النهار، ولا كيقولوا بحال ديال 12 ديال النهار، نص النهار. الناس كلشي عامر. السلطة مازال غنصوبوها. هنايا البصلة الخضرية، وهنايا مطيشة والخيار تحت جرجير، وهاد السلطة مازال غنصوبوها. ناكل السلطة ديالي هنايا. المهم ها الكفتة بالبولفاف جات زوينة. لا بقفه. انتينا ما تقدريش تسكتي، ياك؟ OK. هذا هذا الملفوف. بولفاف يعني الكبده OK، دابا تقطعيها وترجعيها طيب ولا صافي؟ لا صافي، قطعتها. هكذا كيديروا لها. انا كنديرها في القطبان، ولكن هكا احسن. هكا لا، برا ساهل. ما كتجيش ناشفة هكا، حيت الا شويتيها على الفاخر.